ما يلوق لنا، عوفه. صح. لا والله حلو والله، من تقرد، بس انا كل شيء ما افتهمت منه، بس اقرد وعليك يا الله. قول يا الله. اليوم قردت تقريبا جدا. اي. قردت. شكرا يا ناصر. عيني. راد تسوينا تاك جداً هناك. راضي. تاكات. اذا اسمع. تبون حفلة؟ اليوم شنو؟ تبون حفلة؟ ايه. حس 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 حس، اتكلم شوي. تفضل. نعم. عجبتني، نعم. خلونا نفتح space ثلاثتنا. الساحر. شنو؟ يلا خلك مع إيه. الساحر، والله ما اقول، والله ما اقول، خلك مع الساحر. والله قول مو ولا اسمح أقول لي. لك space هسه انا امانه، انت فهمت space عمار شنو؟ انا افهم. والله ما أدري شنو أنا space. كل space. اول مرة أنا كنا كل مش space. فاهم، يلا. والله دمت هذول جننوني، اثنيناتهم جننوني. شعر ابيض، شوف شوف، شعر ابيض. حتى دمت هذا أنت تقول- عشان حس حس وعمار، شوف. هذه شعر دقن ابيض. أبيض. شعر ابيض، شيبوني هذول. هذه دقن ابيض. ايه، شعر ابيض من حس حس وعمار، جننوني. شعر هنا، هذه الدقن. ايه، يعني هنا. مع شو يلا. المشكلة؟ روح يلا، رد ردها ان استطعت، يلا ردها ردها. انا استطعت. كبسون شيشة، تمام. مساحة في تويتر؟ شنو مساحة في تويتر؟ ايوه. شنو نسمي اسمك مساحة. هناك؟ نسوي space، ما اعرف شنو، بس مبين حلو. لك يلا. خل اكتب حس حس، يطلع حس حس. شنو إيه، اسمك يطلع. هناك؟ يطلع لك. حسام الامير ولا حس أحمر حس؟ الطيار، ايش اسمي غير حس حس؟ لا. رحمة مكتبه الله طلع لي عليك. غير واحد. اكتب اكتب، ايش قبل، خل اشوف شو اسمي بالتويتر يا اخي، ما اعرف شو اسمي. انت ضايف تسعة اشخاص، ما ادري، تسعة متابعيك من وين؟ لا، شنو انا ذولا هم هذا لا واحد يتابعون. مسوي باسمك هذا والله. توهم يروحون لتويتر، انا رايح لتويتش، الشباب يدورون حس تويتر. حس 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 اسمه ما تويتش. حس. يدز عند يدز يدز التويتش. بالسناب. تذكر تعيش انت؟ من بكره ما في تيك توك، في تويتش خلاص. لا. لين يصلحون حسابي الشركة، الغاليين اللي عندي اللي يحبون بيجون معاي هناك، نروح تويتش. دزيت لك عمار. يصلحوا حساب ناصر، شو تعمل؟ وين دزيت لي؟ والله شكر والله. ايه، ياني ياني. يروح على بعد ما تويتش. وصلت دزيت لك يعني. بالسناب بعد ما وصلت. غاليني بعد عمري انتم. حس. كومنتات نروح. اي ناصر كمل. يا اخي دي علمنا وين نروح. انا بترك التيك توك، والله العظيم اكلمكم جد يا جماعه، في برنامج اسمه بس علمنا ال space، هسه سوينا space. space يا حسحس، تفتح space عندك بالخيارات، اذا جيت تبي تغرد في خيار يقول لك مساحة space. حلو، انت جوالك بالعربي ولا بالانجليزي؟ هي ال space مساحة، okay، بعدين؟ ها، تضغط على مساحة. اكيد عربي. تمام، كل المتابعين اللي عندك يجون. اي. وتقعد تتكلم، مثلا اليوم تبي تتكلم موضوع او تبي تناقش عمار في مسالة، تمام، واللي يفوز بالمسالة بالنقاش يجيه دعم، يعني مثل الاسد في التيك توك. هذا وين؟ بالتويتر؟ تويتر، هذا بعد ما شرى تويتر شو اسمه الجديد، هذا الامريكي الجديد. اي. في live. شو في اسمه هذا؟ live. نسيت اسمه. اي. ايه. ايه. كل ما كان كلامك صحيح وواقعي يجيك دعم اكثر. لا طبعا، ايه. والله ما اعرف. وبس وسلامتك. انا ذاك اليوم ناصر ذاك اليوم ناصر دخلت على هاي، كان تطلع لي المساحة، كان قبل شو اسوي؟ طبيت على الاستديو مساحة 30 مقطع، عبالي يقول الذاكرة ممتلئة. لا لا، ما لخص. اي، شكرا يا اي. والله عبالي الله يقول يعزك. الذاكرة. لا لا، شدوا ولا حيلكم. ولا شدوا أنا. حيلكم بتويتر، شدوا حيلكم يا جماعة. شلون اشد حيلي مثلا؟ شد. يعني اتعب على نفسك بالتغريد وبالكلام. انا ما احب انشر مرة وهاي. انت في التويتر؟ عندي، ايه. وش تحب يا حسحس انت؟ كل شيء ما تحب، وش تحب؟ لحظة، حس حس ناشر شغله، دقيقه، ايش كاتب؟ لحظة. لسنا قاده لكن نحن من نعلم القادة القيادة، يعني ايش هذا حس حس؟ عيد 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 عيد. لسنا قاده لكن نحن من نعلم القادة القياده. هذا منو؟ ترامب؟ الون من ماسك. من هذا ترامب؟ حس حس. ما شاء الله، حسبه ترامب. حس حس، شفت شلون؟ هاي مو تغريدة حلوه. أقول لك انت 100%. بس منزل منشور، ايش بيك؟ هذه عليها اسدين. بعدين عمار. حس حس، ليش تمام. ليش منزل بس ليش ما تنزل شو اسمه حسابك في غير برامج يضيفوك؟ ناصر عمار ما حبيت اعكر مزاجي بالتويتر، قلت انطيهم اخليهم على راحتهم، ما انزل بس منشورين. بس منشورين منزل. يشكون انه انا دخلت بالبلد هيك، بس اباقثهم يقولون حس. شكراً. حس، طب للتويتر راح كلها يخافون. شكراً بعدين شكراً. اطلع اني هيك حركة. ترى أنا تويتر مالي من زمان موثق. بالايام الجاية أنزل. 2015. هاي والله. 16. بيض الله وجهك هاي، شكرا يا هاي. دمت سوي تويتر. شار. أنا عندي توتر بس. كفو. لازم أغير. شو تغيرين؟ شكرا. أفتح احمد. جديد تويتر. نورهان احمد شكرا. الحكم الاول. شنو الحكم؟ اقول لكم على طار فزنا. الجولة. حلو. يا حكم لو كل شيء ما افتهم هسه انتوا اخذتوا، احنا انتوا اخذتوا مستر جولة. نحن مش اعطيناكم حكم. اثنين. الحين تعادلنا. لحظه، من فاز جولتين من شوي؟ يا هاي فاصلة، فزنا جولة بجوله. نحن فزنا اول جولة، انت فزت جولة واحدة. يعني باقي فاصلة. ايه. يلا تمام، فاصلة. ترى جد اكلمكم، حس حس عمار بحكم والله. يلا تفضل. اي والله انا حموت بحكم.